السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدمو لي سويت. بالضبط غادي نخدموهم على أساس أننا غادي نخدمو السؤال اللي كتشوفو قدامكم الخامس ديال لاصوم. دونك غادي نخدمو هذا التمرين باش نعرفو كيفاش كنخدمو لاصوم. نبداو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك عندنا لا سويت ديال اي زيرو كتساوي 3 و يو ان بلس ان كتساوي 6 يو ان ناقص 4 على يو ان زائد جوج مما يكون ان ابارتيان. السؤال الاول هو مونطري كو كيلكو سوا ان ابارتيان ان عندنا اي دي ان كبر قطعا من جوج. دونك هذا كتسمى الريكيرونس. ديمونستراسيون بار ريكيرونس هو اننا هذا خصنا اللي عطاوه لنا كنعتبروه صحيح وكنمونطريو بان يو ان بلس ان كبر من جوج. ولكن قبل في الريكيرونس خص يكون الاعتبار صحيح بالنسبة كتسمى الإغيديتي بالنسبة سميتو الاي زيرو ديالنا الحد الأول خصنا يكون صحيح. دونك عندي كنقول بوغ ان إيكال هاد لانديس اللي هنايا إيكال زيرو وكنفيريفي ديك يو دو زيرو شنو عندي كتساوي 3 كي دايرة بارابور أ جوج إذن كبر قطعا من جوج وكنقول لا بروبريتي اي فيريفي. دونك غادي ندوز للثاني الشرط الثاني كنقول سيبوزون كو يو ان كبر من جوج داكشي اللي قالوا لي هما اي مونطرون كو يو ان بلس ان كبر من جوج. دونك انا باش نبينها كبر من جوج كنقبط يو ان بلس ان وكنقص من هذاك الجوج وندير تساوي ونبدا نخدم ونبين داك العدد بلا كبر من الصفر لان جبت جوج اللي هنايا غتولي ناقص جوج ونبين انه كبر من الصفر. دونك غادي نشد غادي ندير اكبر غندير يو ان نعوضها يو ان زائد واحد بالقيمة ديالها تعطيني 6 يو ان ناقص 4 على يو ان زائد جوج ننقص منها جوج وما هي إلا توحيد مقامات. دونك خصني يقول لي المقام موحد هو يو ان بلس 2 هادي عندها المقام ديالها دونك ما يوقع فيها حتى شي تغيير يو ان ناقص 4 مي هنا غادي نضربو ما عندهاش المقام غادي نضربوها في يو ان زائد جوج. دونك تساوي عندي عاود نفسان يو ان بلس 2 دونك دابا التبسيط 6 يو ان موان 4 موان 2 ان 2 يو ان يعني غنشر نضرب هادي في هادي وعاود نضرب هادي في هادي موان 4 يو ان او موان 4 فقط لان عندي جوج ناقص جوج في 4. دونك ندير تساوي وندير عاود يو ان بلس 2 ونحسب 6 يو ان ناقص جوج يو ان تعطيني 4 يو ان ناقص 4 ناقص 4 عندي ناقص 8. دونك الحاجة الوحيدة اللي كنشوفها هنايا اللي كنلاحظ هنا هو التعميل ب4. دونك ديما عمل بهذا العدد اللي كيكون قبل يو ان. دونك 4 نعمل بها تولي لي يو ان ناقص جوج لأن 8 هي 4 في جوج غنهز 4 تبقى جوج على يو ان زائد جوج. هنا ميمكنليش نختزل لأن عندي هنا الناقص وهنا عندي الزائد. دونك فاش وصلت لهنا ما بقى قدامي الا حل واحد باش نبين كيف قلت كبر من الصفر كيخصني نأطر هاد العدد ونأطر هاد العدد. دونك باش كنأطرهم بليغيديتي ديالي اللي درت دونك غنقولو اون يو ان مالها كبر من جوج هذا يكافئ. دونك في هادي غنقص جوج وفي هادي غنزيد جوج هذا يكافئ ان الا قبت يو ان ونقصت منها جوج هادي نقصت منها جوج غتولي حتى هنا جوج ناقص جوج غتولي صفر وبالتالي هذا كبر من صفر. بقى لي هذا اي قلنا اوسي يو ان نيت عاود كبر من جوج هذا يكافئ ان يو ان الا زدت لها جوج غتولي جوج زائد جوج غتولي ربعة وربعة بارابور زيرو ستريكتومون كبيرة. دونك ربعة كبر قطعا من الصفر دونك يو ان زائد جوج راه كبر قطعا من الصفر وبالتالي هذه عندي موجبة ومضروبة هذه في ربعة دونك عدد موجب على عدد موجب دونك هذه كلها دونك نقولو دونك هاد يو ان زائد واحد هذه كلها ناقص جوج أكبر من أو يساوي زيرو. هذا يكافئ أن اللي بغيت هو يو ان زائد واحد كبر من جوج سكيفو ديمونطخي. ودونك كنقولو دو
اسمحوا لي. دونك كنقول دو اي par récurrence on a ندير quel que soit n appartient à n عندي ان كبر من جوج. دابا ولات معطى. دونك علاش؟ لان منين بينت راني قلت سيبوزون كو يو ان كبر من جوج ومونطروم هذيك صحيحه. دونك الا بينت هذه صحيحه راه هذه صحيحه، هاني بينتها صحيحه دونك راه هنا صحيحه. دونك ندوزو للسؤال الثاني. السؤال اللي موراه كيقول لك بان فيريفي كو يو ان بلس 1 موان يو ان كتساوي هاد العدد. دونك حنايا كنعرفو هاد السؤال علاش كيطرحوه، باش موراه كندوزو لا مونوتوني، واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك غادي نجي غادي نقول يو ان بلس 1 موان يو ان كتساوي. دونك عندي يو ان هي 6 يو ان موان 4 على يو ان بلس 2. غنقص من هاد المرة يو ان، المرة إذا نقصت جوج دابا غنقص يو ان. نفس الطريقة غادي نخدم. دونك تساوي نفس المقام هو يو ان بلس جوج. دونك هنا تبقى 6 يو ان ناقص 4 حيت عندها نفس المقام، وهنا يو ان غنضربها في المقام يو ان بلس 2. دونك تبسيط. دونك 6 يو ان ناقص 4 ناقص يو ان وكاري، لأن يو ان في يو ان هي يو ان وكاري، وناقص يو ان في جوج هي ناقص جوج يو ان. دونك دابا نزيد نبسط يو ان بلس 2. 6 يو ان غنجيب ناقص يو ان مربع هي الأولى باش نمشي بالأوردر. 6 يو ان ناقص جوج هي ناقص 4، أو بالعكس هي 4 يو ان ناقص 4. دونك هنا عندهم ناقص. منين جاتهم؟ من الطريقة ديال التعميل بالناقص اللي غندير دابا. دونك غير غنعمل بالناقص أي عدد سالب غتبدلو الإشارة ديالو، أي عدد موجب غترجعلو سالبة. دونك غير كنعمل بالناقص اللي عنده شي إشارة كتقلبلو. دونك هنا يولي زائد يو ان كاري ناقص 4 يو ان زائد 4. دونك دابا نحاول نبين ليدونتيتي روماركابل اللي عاطيني هما، اللي هي هنايا. نحاول نبينها. كي غندير نبينها؟ غادي نبينها ب يو ان او كاري، ها هي ا مربع ناقص جوج في جوج في يو ان زائد جوج مربع. دونك ا مربع ناقص جوج في ا في بي زائد بي مربع كتعطيني متطابقة هامة اللي هي يو ان ناقص ا ناقص بي الكل أس 2، يعني هي يو ان ناقص جوج أس مربع. دونك هي اللي غادي نلقاها هنايا سكيفو ديمونطري. ها هو السؤال. ندوزو للسؤال الآخر. دونك السؤال الآخر كيقولك اون ديدوير كو يو ان اي ديكرواسونت. حنا لقينا أن يو ان بلس 1 موان يو ان كتساوي موان على يو ان بلس 2، وهنا يو ان موان 2 أس 2. دونك باش تكون ديكرواسونت كيخصني هاد العدد هذا كله يكون سالب، لان باش كتكون يو ان ديكرواسونت خصني يو ان زائد واحد ناقص يو ان تكون اصغر من الصفر، وباش تكون كرواسونت خصها تكون اكبر من الصفر. الحاله ديالي اصغر من الصفر هي اللي نحتاجها على ديكرواسونت. دونك شنو هذا؟ عندي موجب، هذا خصو يكون موجب لان كاين الناقص. باش يكون عدد موجب على عدد موجب عدد موجب نضربو في الناقص يولي عدد سالب. دونك اوتوماتيكمون هذا خصو يطلع لي موجب. شنو كتقول له؟ كتقول له اون يو ان موان 2 او كاري، هذا راه عدد موجب قطعا مهما يكون ان ابارتيان ان. اي يو ان زائد جوج راها شنو؟ حنا لقيناها اكبر قطعه من الصفر، لان عندنا يو ان راه حنا ديجا عندنا يو ان كبر من جوج، ودونك كبر قطعه من جوج. دونك الا زدنا جوج غتولي كبر قطعه من ربعة، غتولي وهي اوتوماتيكمون كبر قطعه من الصفر، راه ديجا مونطريناها. دونك عندي يو ان ناقص جوج مربع على يو ان زائد جوج كبر من الصفر، ولكن هذا يكافئ أنني إلا ضربت في العدد السالب غتولي أصغر من الصفر، لأن الإشارة السالبة ديما كتقلب لي القوس. دونك وبالتالي هذه صغر من الصفر، يعني أن هذه غنقول تكافئ أن يو ان بلس 1 ناقص يو ان شنو دابا ولات عندي أصغر من الصفر.
منين أصغر من الصفر دو يو ان حيث ان ابارتيان ان اي ديكرواسونت. السؤال الثالث كيقول بانني خصني مونطري، قالك مونطري كو يو ان اي كونفيرجونت. دونك القاعده كتقول لي باش تكون يو ان كونفيرجونت يو ان زائد واحد خصها الا كانت كرواسونت، نعطيكم القاعده جينيرال على كل الحالات، خصها تكون ماجوري باش تكون كونفيرجونت. ما معنى ماجوري؟ ماجوري هي مثلا يو ان غادي تكون صغر من شي عدد ا. هذا كنجبدوه من البرهان بالترجع. البرهان بالترجع ديالنا حنا بينا انها كبر من ا من شي عدد، ها هي. دونك هذه مينوري لانها مصغوره بالعدد جوج. دونك لان هي كبر، هي كتكون مينوري هي كتكون كبر، وإلا كانت ماجوري هي كتكون صغر. دونك وإلا كانت عاودنا ماشي يو ان بلس ان، عندي إلا كانت يو ان ديكرواسونت اللي هي الحالة ديالنا هنايا خصها تكون مينوري. ما معنى مينوري؟ خص تكون يو ان كبر من داك العدد، شي عدد ا اللي كنبينو في البرهان بالترجع بلا ريكيرونس. دونك باش كيمكن لي نقول كونفيرجونت. دونك ندوز للسؤال ديالي مباشرة. شنو غادي نلقى؟ غنلقى بان اون ديجا يو ان حيت اي ديكرواسونت. دونك اون يو ان كتكون ديكرواسونت، وشنو قلنا؟ اي مينوري. مينوري باغ العدد جوج. عندي هنا مينوري هي ان يو ان راه كبر منه، وهذه اللي بينا في لا ريكيرونس، ها هي. دونك قلنا ديكرواسونت، دونك الي كونفيرجونت. دونك مبقاش عندي المشكل ديال كونفيرجونت، فانا بينتها. دونك ندوز للسؤال الاخر. دونك السؤال ديالنا هو ان نبينو بان في ان هي واحد سويت حسابيه اريثميتيك، ونبينو لا غيزون الاولى الحد الاول ديالو، نبينو الاساس ديالها، ونبينو لو بروميير تيرم ديالها الحد الاول ديالها. دونك باش نبين ان ايتين سويت اريثميتيك ديما كيخصني نقبط في ان بلس ان ونقص منها في ان وتعطيني واحد العدد ار. هاد الار هو لا غيزون ديالها. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبدا في ان بلس ان ونقص في ان. دونك شكون هي في ان بلس ان؟ هي يو ان بلس ان ناقص جوج. علاش؟ لان في ان بلس ان هو غير غنزيد الان هنا واحد، غنزيد الان هنا واحد، دونك غنقص منها في ان اللي هي نفسها هي هذه. دونك غتساوي شنو؟ غنعوض صداني جوج يو ان بلس ان، نعوضها بالدالة اللي كانت عندي هي ستة، يو ان ناقص ربعة على شنو؟ على يو ان زائد جوج. دونك وكاينه ناقص جوج وعاد كاينه ناقص في ان. كاين اللي غيبغي حتى يخدم في ان بلس ان عاد ينقص، دونك حنا نخدموها من الاول معاها. دونك هادي كتبقى هي تابعها. دونك هنا خصني نوحد المقامات. غادي يولي عندي مقام موحد هو يو ان زائد جوج، ياك؟ شكون هادي؟ قلنا هي يو ان زائد جوج ناقص جوج. واش ديجا حسبتها ولا لا؟ ها هي يو ان ناقص جوج. واش غنعاود هاد الخدمه كلها؟ لا، غادي ناخد غير الريزولطا ديالها، هي 4 يو ان ناقص جوج على فعلا 4 يو ان ناقص جوج على يو ان زائد جوج، هي هادي في المجموع. دونك سمحوا لي على هذا الخط. دونك وغادي نقص جوج على يو ان ناقص جوج. دونك اللي كنلاحظو هنايا هو ان عندي عدد على عدد، يعني بحال اللي كتقول في القاعده كنقول نديرها هنا، كنقول ا على بي على سي على دي. ا على بي على سي على دي كتساوي ا على بي مضروبه في المقلوب ديال سي على دي اللي هو دي على سي. دونك ا على بي هي جوج، ها هي، وهنا عندي سي على دي المقلوب ديالها هو يو ان زائد جوج على 4 يو ان ناقص جوج، بالتالي ناقص جوج على يو ان ناقص جوج.
بالتالي دابا عندي الحق أي نختزل هنا بالجوج. شنو غادي تجي؟ غادي تجيني يو ان زائد جوج على جوج يو ان ناقص جوج ناقص جوج على يو ان ناقص جوج. كنلاحظ بان يو ان هنا ناقص جوج هنا مقام واحد الا هادي مضروبه في الجوج. دونك منين هي مضروبه في الجوج حتى هنا غنضرب في الجوج، يعني هنا نضرب في الجوج تولي هادي 4. دونك باش يولي عندهم مقام واحد اللي هو يو ان زائد جوج ناقص 4، وغادي يولي المقام واحد ديالهم هو يو ان ناقص جوج. دونك تبسيط، كاين حتى شي حاجه واحده اخرى. دونك يو ان 4 جوج ناقص 4 هي ناقص جوج. كنلاحظ بان هادي تختزل مع هادي. شنو كيبقى لي؟ واحد على جوج، هذه هي ار. دونك ملي عطاتني واحد العاد واحد على جوج اللي هو ار، دونك راها فونكسيون اريثميتيك. دونك هنا كنقول دونك u de v de n est arithmétique de raison واحد على جوج، يعني r égale واحد على جوج، et du premier terme اللي هو v0 tel que، لأن دابا كنهضرو على v tel que، ونرجعو نحسب v0. v0 يعني كنقبط غير n هنا كنعوضها بالزيرو. دونك هي جوج على اي زيرو ناقص جوج، وبالتالي عندي جوج، عندي الاي زيرو هي 3 ونقص جوج غتولي هي جوج على واحد، غتولي هي جوج. دونك صافي، حنا عرفنا شكون هو في زيرو دابا هو جوج، وعرفنا شكون هو الغيزون هي واحد على جوج، وعرفنا بان اريثميتيك. دونك جاوبنا على السؤال. ندوزو للسؤال الاخر. دونك السؤال هو اكسبريمي في ان اون فونكسيون دو ان. باش نكسبريمي في ان اون فونكسيون دو ان خصني نحضر القاعده على اساس انها داله حسابيه، فونكسيون سويت مستاليه حسابيه، سويت اريثميتيك. وبالنسبه لكل سويت اريثميتيك تكتب على شكل ان موان بي فوا ار زائد الحد الاول. شكون هو الحد الاول هنايا؟ هو في زيرو. بي هنا كتساوي زيرو، دونك بي كتساوي زيرو. دونك غادي تكافئ ان في ان، هذه القاعده الاساسيه، هذا كيكون ان وهذا باش اون فونكسيون دو ان، هذا بي الحد الانديس ديالها الاول، وهذا ار لا غيزون ديالها، وهذا الحد الاول ديالها. الحد الاول ديالها هو في بي، هو في زيرو، يعني بي رديتها زيرو. دونك غادي تجي هي ان فوا ار زائد في زيرو. دونك شكون هي ان اللي باغيها اون فونكسيون دو ان؟ شكون هي ار؟ هي واحد على جوج، اذا نضرب في واحد على جوج زائد في زيرو. شكون هي؟ هي جوج. دونك هذا كيساوي انها واحد على جوج ان زائد جوج. دونك هنا كتبتها لهم، وكاين اللي غادي يبغي سميتو يقول هي ان زائد 4 على جوج، بحال اللي غادي يوحد المقامات. دونك نشوفو السؤال اللي موراه. السؤال الاخر هو مونطري كو يو ان كتساوي جوج ان بلس 12 على ان بلس 4 et calculer limite un. دونك باش نبين بان يو ان، يعني خصني نحسب بعدا نبين يو ان بدلالة في ان، وباش نبينها في ان عاد نعوض في ان بدلالة ان. دونك شنو عندي؟ راه عندي في المعطى ديالي ان في ان كتساوي لنا جوج على يو ان ناقص جوج. دونك غادي نقطها في ان كتساوي جوج على يو ان ناقص جوج. دونك هذا يكافئ أن يو ان موان دو، نجيبها لهنا تطلع تضرب في ان كتساوي جوج. دونك تاني حاجة في ان تولي لهنا باش كنتفك من كلشي، باغي نخرج يو ان. دونك غتبقى يو ان ناقص جوج
كتساوي جوج. عاود لينا بيناتهم الضرب، يمكن تمشي في ان بالمقلوب. دونك تكافئ أن يو ان، نصيفط الجوج لهنا تولي كتساوي لنا جوج على في ان زائد جوج. دونك لحد الآن مازال ما بينت السؤال ديالي، لأن خصني نعوض في ان اون فونكسيون ديال ان ديالها. دونك هذا يكافئ أن يو ان كتساوي جوج. إلا عوضت في ان بالفونكسيون ديالها غتجينا ان زائد ربعة على جوج زائد جوج. دونك هذا يكافئ أن كيف قلت لكم أ على بي على سي على دي غتبقى جوج، ونضرب في المقلوب ديال هذا هي جوج على ان زائد ربعة، ونزيد جوج. دونك هذا يكافئ أن جوج في جوج هي ربعة على ان زائد ربعة زائد جوج. دونك غادي نزيد نوحد المقامات لكل شيء. دونك غتجي هي ربعة زائد جوج مضروبة، هذا ما عندهاش جوج، ما عندهاش المقام، غنضربها فيه. دونك هذا يكافئ أن ربعة زائد جوج ان زائد تمنية، نضرب هذه في هذه وهذه في هذه. دونك علاش؟ على ان زائد ربعة. دونك هذا يكافئ أن جوج ان ها هي زائد ربعة زائد تمنية، 12 على ان زائد ربعة سكيفو ديمونطري. هاهو السؤال ديالي. دونك اون فوا بينتها خصني نحسب الليميت ديال بلس لانفيني ديال يو ان. دونك باش نحسب الليميت ديال بلس لانفيني ديال يو ان، شنو كيخصني نبين؟ ان عندي فونكسيون اريثميتيك. اون فوا كيكون الامر كيتعلق بسميتو بلي سويت اريثميتيك، يعني الدوال الحسابيه، كنعتبر ان هو اكس. يعني كاين جوج طرق. الطريقه الاولى كاين اللي غادي ياخد لو بليهو الفوق هنا هي جوج ان على ان، ويختزل بالان وتعطيه الجوج. الطريقه الثانيه كاين اللي غايدير ليميت زائد ما ديال يو ان كتساوي ليميت زائد ما لا نهايه، ويعمل هنا بان، تبقى له هنا جوج وهنا 12 على ان، ويقسم عاود يعمل هنا ان وتبقى له هنا واحد زائد ربعة على ان، ويختزل بالان وتبقى له جوج زائد 12 على ان على واحد زائد ربعة على ان. دونك 12 على زائد ما لا نهاية صفر، 12 زائد ما لا نهاية صفر، جوج على واحد هي جوج. ولكن انا كنفضل هادي، كتكون سهله دغيا دغيا، كتاخد لو بليهو على لو بليهو، مفيهاش الخدمه بزاف. دونك ندوزو لاخر سؤال اللي غادي يتعلق بلا صوم ديال واحد لا صوم اس ان. وعلى هادشي درنا هذا كله لان في هذا الكونفينمون هذا ربما في الاطار المرجعي غادي يدخل لكم لا صوم اللي مش حال هادي ما دخلوها. دونك ندوزو للسؤال. السؤال هو سوا اس ان كيساوي لنا في زيرو بلس في ان حتى في جوج زائد تلاتة في تلاتة في ربعة في خمسة حتى في ان. قالك كالكولي اس ان. حنا كنعرفو بان اس ان كتساوي، كنعرفو اس ان في الدالة الاريثميتيك، يعني في اون سويت اريثميتيك يعني الحسابية، كناخدو لو نومبر دو تيرم على جوج ونديرو الحد الاول بروميي تيرم اللي هو في بي مثلا، ونزيدو عليه لو ديرنيي تيرم. دونك لو نومبر دو تيرم كيف كندير؟ كنحسبو لو نومبر دو تيرم ديما كيساوي لي لو ديرنيي انديس موان بروميي انديس بلس 1. دونك البروميي انديس هنايا هو زيرو، هذا اللي كيكون هنا ماشي اللي كيكون عندي في لا سويت. الا قال لي هنا واحد راه بروميي انديس هنا هو واحد، وهنا لو ديرنيي انديس هو هاد ان دابا اللي كيكون هنا في الاخر. دونك شكون غادي يكون عندي؟ الديرنيي هو ان ناقص بي هو البروميي هو صفر، وزائد واحد القاعدة عطيني ان زائد واحد. دونك غادي نجي وغادي نعوض لو نومبر دو تيرم ب ان بلس 1 سور 2، وغادي يكون في بي يعني البروميي تيرم هو في زيرو، وغادي يكون في دي هو لو ديرنيي تيرم في ان. دونك
غنخلي ان بلس ان على دو في زيرو راه حنا ديجا حسبناه هو جوج، دونك غادي ندير جوج، و في ان راه حنا بيناها هي ان بلس 4 sur 2، دونك n plus 4 sur 2 ندير تساوي، ندير n plus 1 sur 2 ونحسب هادشي اللي عندي لداخل تولي هي 4 زائد n زائد 4 sur جوج، دونك هي n plus 1 sur 2، 4 plus 4 8 على جوج، دونك هنا غادي نقوم بعملية ضرب، غنضرب هذا في هذا، شي n plus 1 فوا n plus 8 على 4، دونك انا كان ممكن نبقى واقف هنا، وان من طالبين لي هما نحسب نكالكولي الليميت، دونك خصني نعرف لو برومي دوغري شكون هو، دونك غادي نكمل، غادي نضرب ان في ان تعطيني ان مربع كنشر، و ان في 8 تعطيني 8 ان، و واحد في ان تعطيني ان، وعندك واحد في 8 تعطيني 8، دونك كلشي على 4، دونك غادي تجي هي ان مربع على 4 زائد 8 ان زائد ان هي 9 ان على 4 زائد 8 على 4، دونك هذه هي خدمة، دونك 8 على 4 هي جوج، في الاخر كتعطيني ان مربع على 4 زائد 9 على 4 ان زائد جوج، دونك الا ما كنت شغلت في شي حاجة ديال الحساب راه هكا غتكون النتيجة ديالاش د اس ان، دونك باش نحسب الليميت ديالها راه حنا كنعرفوه بانه هو زائد ما لا نهاية ديال 1 على 4 ان او كاري زائد 9 على 4 ان زائد جوج، دونك راه بحال اللي كنحسب بحال اللي كان اكس هو ان هو اكس بحال واحد البولينوم، ففي البلوس لانفيني ديما البولينوم كناخد لو بلي او دوغري اللي هو هنا ان أس جوج، دونك إلا عوضت بزائد ما لا نهاية غتعطيني زائد ما لا نهاية، دونك هكا ان شاء الله غنكونو سالينا الفيديو، ويقدر يكون شي تمرين واحد اخر مقترح اللي نخدمو معكم هو اللي كيكون يو ان اون فونكسيون ديال الدالة اف، لان يقدروا يعطيو لكم في هذا الكونفينمون هذا، دونك ان شاء الله غادي يكون هذا هو الفيديو القادم، كنقول لكم شكرا والى اللقاء.